ايوا يا البنات، وقعت ليا واحد الكارثة ما نقولش ليكم. تبعوا الفيديو حتى الاخر وغتعرفوا شنو وقع ليا. اويلي، استغفر الله العظيم. ايوا هنايا زعما قلت غادي نمشي عند واحد الناس نشوفهم، وجالسه كنوجد زعما حادقه اختكم. ايوا قال لي راسي نوجد واحد الكيكه كنت شفتها في مواقع التواصل، كدار غير بالماء بلا بيض بلا حليب بلا والو، ساهله ماهله واقتصادية. ايوا صافي قلت نديرها زعما اختكم حادقه. ايوا هاني كتشوفوا فيا هنايا درت المكونات، ها كاس الزيت، ها كاس السنيده، كاس الحليب، وواحد الفانيليا وقبيصه د الملحة وشصيه ديال الكاكاو. ايوا خلط يا ما تخلط، وفي الاخر كانت الكارثة، كانت الصدمة. وبقيت كنشوف شنو غندير عند الناس، اشنو غندير. ومولفه انايا كيكات دياولي الكيكات كلهم كيخرجوا ليا واعرين. اي كيكة صايبتها في الدار كما درت ليها بلا ما نقول حتى شي زعما حتى شي وصفه ولا والو، غير من راسي كنصايب كيكة كطلع على مزيناتها تاكلي عليها صباع يديك. ايوا هنايا قلت زعما نبدع، شفتهم كيشكروها بزاف هاد الكيكه ديال الماء، وقلت بلاتي نشوف كي غادي تجي. ايوا وانا نوض اختكم بلا عكزه، تقديت على وعدي وسعدي وجالسه كنصايب فيها وضيعت الوقت، وكنت مزروبه عرفتو كنطير من هنا لهنا، حيت صايبت في الاخر حتى شوية ديال واحد شوية د بغرير. ايوا المهم كنزرب ونعاود ونقول ما زربت، وسخفانه وحالتي حاله، وكنتخيل في راسي كيفاش غتجي هاد الكيكه، كنقول علم الله كي غتجي، مع كيقولوا عشيشه وكطلع زوينة وهادي ويمكن لك ديري بها حتى الجينوازو. ايوا شجعوني وحمسوني، قال لك البيض كيجيب الكيكه، المهم كتكون شوية ثقيلة هاد الكيكه كتجي هشيشه. ايوا انا نوض قلت بلاتي نبدل. شوفوا البنات، عمركم تجربوا شي حاجة زعما الا كنتو غاديين عند شي حد ولا جايين عندكم الضياف، عمركم تجربوا شي حاجة ولا تقولوا زعما غتبتكروا ولا تبدعوا نهائيا. شوف اخويتي، تا تكوني بوحدك في دارك وديك الساعة تخربقي اللي خربقتي ما شافك حد. ايوا كنتفكر ديك الساعات فاش كنت كنصايب هاد الكيكه، كنتفكر كنقول وكون دابا قلت للناس راني جايبه الكيكه شنو غادي ندير. ايوا جاب الله هادشي مني لراسي صافي. هنايا يعني صايبتها وصايبت السقوه، زعما بغيت نصايب الكيكه على حقها وطريقه. السقوه هادي كتجي غزاله. هنا راه تخوات ليا الكاكاو مع الزربه عرفتو راه كنطير بحال الفرفاره. ايوا صافي هاد السقوه خطيرة زوينة، هاد السقوه هادي صراحة على حسابي. اي كيكة ديال الشكلاط كندير فيها هاد السقوه هادي، كتجي زوينة ومعلكه وكتسقيها مزيان.